السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bon خاوتي، كون ما لقيتش السؤال هذا مهم جدا كون ما نجاوبش عليه. انا قلت لكم نهار تاع اسئله. شوف، قال لك كيفاه نزيد في الوزن، كيفاه الانسان، كيفاه l'athlète يزيد في الوزن. او موش البروتين هو اللي يزيد في الوزن. شوف، كنت هذا وين discuté مع واحد في الخاص، قال لي واحد البروتين، كثر البروتين يزيد في الوزن. شوف، مع كل احتراماتي ليك وللانسان هذا، هذا الانسان هذا حمار من الاخر، من الاخر. مش هما البروتين هما اللي يزيدوا الوزن، الكربوهيدرات هما اللي يزيدوا في الوزن. عينك تزيد في الوزن، طلع في ال carb. البروتين والله تاكل كيلو لحم في النهار، موش البروتين اللي يزيد في الوزن يا راجل، خاف ربي. وهذا اللي قال لك البروتين يزيد في الوزن، قول له روح يعاود قرايتك. راهو ال carb هو اللي يزيد في الوزن. تخطيك من الكربوهيدرات و carb، كي نقول carb، carb نظيف. طلع في ال carb به تزيد في الوزن، موش البروتين وحده اللي يزيد في الوزن. انا قلت لك والله تاكل كيلو لحم يوميا ما تزيدش. انا ما فهمتش انا من راهم يجيبوا في الهضره هذه والافكار هذه والاجوبه هذه. والله العظيم غير قلق. شوف، حب تزيد في الوزن، طلع في ال carb. البروتين وحده ما يطلعش، ما يزيدش في الوزن. انا قلت لك والله تاكل كيلو لحم في النهار، باه تزيد في الوزن لازم تطلع في الكربوهيدرات، فهمتني؟ وكل بروتين على روحك. هاي تحياتي، سلام.